السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من قناة كلثومة شانيل. كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب العالمين. اليوم إن شاء الله جبت لكم واحد الفيديو على واحد المدينة اللي غادي نهضروا عليها. هاد المدينة هادي اللي جات يعني الموقع ديالها بضواحي الرباط، والاسم ديالها هي مدينة تمسنا. وهاد المدينة هادي راه جديدة ومدينة زوينة، وفي هذا الفيديو هذا غندوي لكم عليه ان شاء الله. المهم اول حاجه اللي غنقول لكم على هذه المدينه هذه انها جات بضواحي الرباط، كتبعد تقريبا على الرباط واحد 12 كيلومتر في الساعه، وجات ما بين مدينه تماره ومدينه وسيدي حيا زعير، وكتبعد على الشاطئ ديال مدينه تماره تقريبا بواحد 12 كيلومتر في الساعه، يعني قريبه للشاطئ وقريبه للغابه، قريبه لمدينه الرباط، قريبه لتماره. يعني مدينه جات في واحد الموقع استراتيجي اللي هو زوين بزاف، وغادي تشوفوا معايا الصور في الفيديو، غادي تحكموا بريوسكم. بالنسبه لهذه المدينه هذه يعني فيها السكن الاقتصادي، فيها الفيلات، فيها الديور، فيها الاراضي للبيع، يعني فيها كل شيء مخلطه. مدينه متنوعه الصراحه في العمران ديالها. وهانتوما غتشوفوا معايا كي قلت لكم في الفيديو وغتحكموا. ومن طبيعه الحال يعني من الميزات ديال هذه المدينه هذه هي المساحات الخضراء، يعني مساحات خضراء كبيره بزاف ومتسعه، والشوارع اللي يعني كبيره، وبنيه تحتيه من طبيعه الحال جديده وزوينه وكبيره، شوارع عراض، يعني باش نقول لكم هاد المدينه صراحه زوينه بزاف. هاد المدينه هذه يعني عندها واحد المستقبل ان شاء الله زوين، ودابا ان شاء الله راه دخل ليها يعني البوليس، يعني دابا ولات مزيانه ان شاء الله، غادي ومستقبلا تولي احسن واحسن. ومن ضمن الميزات اللي كاينه في هذه المدينه هذه، يعني كيف سبق لي وقلت لكم الميزات، يعني كاين مشاريع بزاف كتيره في دور الانجاز، منهم مستشفى يعني كبير مركزي، ومنهم يعني جامعه كبيره ان شاء الله هنا في تمسنا، منهم حي صناعي كبير، دار شباب، دار ثقافه، يعني السوق مغطى كبير. الصراحه كاين بزاف ديال المشاريع بزاف، وكل مره ان شاء الله نصور لكم بلاصه ونوريكم. وني كاين سوق الجمله هنايا هنا في اكبر سوق جمله هنا في الرباط. يعني بزاف ديال كي قلت لكم بزاف ديال المشاريع. نتوما شوفوا معايا هنا المساحات الخضراء كبيره بزاف.
هانتوما كي شفتوا معايا الشوارع تبارك الله كبارين والمساحات خضراء كيف ما قلت لكم من قبل. شفتوا لاحظوا معايا هنا راه جبتكم هنا واحد المسجد اللي هو زوين صراحه. هذا المسجد هذا الاسم ديالو هو مسجد محمد السادس، سمحوا لي، ويعتبر ثاني اكبر مسجد من بعد الحسن الثاني اللي في الدار البيضاء. هذا ثاني اكبر مسجد في المغرب من بعد المسجد الحسن الثاني اللي في الدار البيضاء. ومسجد صراحه زوين، وحاليا كتقام فيه صلاه الجمعه، يعني كل نهار دائما كل زعما هنا في هذا المسجد هذا كتقام فيه صلاه الجمعه مباشره، يعني بالمجلس العلمي مباشره. وتبارك الله شوفوا هنايا الطبيعه زوينه بزاف وكل شيء، المساحات الخضراء ونتمنى ان شاء الله المسجد هذا يكون فيه القرايه، وقالوا بلي غتكون فيه القرايه ان شاء الله. حنا كنتمناو هذا الشيء يا ربي.
وهنا انا معكم هنايا في اكبر غابه هنا في الرباط، تعتبر اكبر غابه هنا في المغرب. هي هاد الغابه هذه اللي شاده يعني من هنا من تمسنا، الحدود ديالها من هنا من تمسنا حتى الغابه يعني وشاركه مع الغابه ديال المعموره. يعني من غابه تمسنا سيدي يحيى المنزه، وهي غاده حتى مشات لصقت مع الغابه الكبيره ديال المعموره. يعني راه من اكبر الغابات هاد الغابه هذه. والزوين والجميل في هذه الغابه هذه انها جات وسط المدينه، يعني قاسمه المدينه على جوج. وهذا اللي كيميزها انهم هذاك اللي جا الوسط هكا ديال المدينه داروا فيه واحد المنتزه، يعني كيخرجوا له الناس كيجيبوا الدراري الصغار. صراحه زوين زوين بزاف بزاف وكنتمنى ان اللي في الناس اللي في هنا تمسنا يجيو الغابه، والناس اللي بعاد يجيو يزوروا هذه المدينه هذه، راه زوينه بزاف وغادي تعجبكم ان شاء الله. وهنا انا معكم في واحد الحي اللي سميتو القصبه. هاد الحي يعني هاد البلاصه هذه بناوها بحال شكل، يعني بما ان هاد المدينه هذه جديده ما فيهاش مدينه عتيقه، يعني هذا علاش بناو هاد البلاصه هذه، يعني بحال شكل ديال مآثر تاريخ مثلا مدينه قديمه بحال هكا. هذا علاش داروا هاد القصبه هذه، فيها واحد الديور صغيورين هكذا بحال فيلات بحال بتي فيلات. وكيجيو الناس هكذا في الصيف، خصوصا في الصيف صراحه كيعمر هنا بزاف كيتكراو لانهم قرابين للبحر وقرابين هنايا للرباط، وهذا كيخرجوا الناس يكريو الناس هنا في الصيف. ولكن صراحه البلاصه هذه زوينه بزاف ومفجه فيها يعني المساحات خضراء كيف كتشوفوا هانتوما. شوفوا الزناقي يعني دايرينه بحال الشكل ديال المدينه كما قلت لكم مدينه قديمه. وصراحه البلاصه زوينه حتى المنظر، شوفوا البيبان كيفاش دايرين ليهم والخدمه ديالهم بالعود والالوان زوين، يعني الابيض والخضر هكا زوين.
صراحة هنايا في هذا النهار هذا دوزنا في الغابة، داز زوين بزاف بزاف. و صراحة ما خلينا ما طيبنا الدجاج، طيبنا الحوت، طيبنا الكفتة، اتاي ديال الغابة. بصراحة واحد الخرجة اللي هي زوينة مع الأحباب والأصدقاء. دازت غزالة صراحة، ذكرى زوينة. وهنا وخصوصا هاد الغابة هادي ما شاء الله زوينة بزاف بزاف، وكنتمنى انكم تزوروها. هاد الغابة هادي اللي مشيت ليها ماشي اللي وريتكم قبيلة، لان في الاول فيديو انا وريتكم منتزه وسط المدينة. هادي جات شوية تخرج من المدينة، يعني بحال انت جاي من تمسنا تجي الطريق ديال ما بين تمارا وتمسنا. هاد الغابة ديال سيدي يحيى الزعير.